انا قررت اتغير. ازاي؟ هبقى انسان. هتبطل تشرب سجاير؟ لا، ممكن دي نخليها زي ما هي. هتبطل تسيبك من كل البنات اللي تعرفها وهتركز مع صاحبتك؟ هسيب صاحبتي. طب وبعدين؟ مش هبقى خاين. هتخسر اصحابك؟ هقعد مع ناس مثلا تانية. جديده؟ لا، ممكن يبقوا يزد. هتبطل ترد عليا؟ يوسف هتبطل تتعالى على اصحابك امتى؟ بس أنا ما بتعلاش والله، يعني نازل رجلي بتعامل عادي، فاهم؟ انتوا اللي زباله هتبطل تقول كلمه فاهم امتى؟ فاهم؟ هتبطل تتباكس بقى؟ يا ابن البكاسه كنز لا يفنى. نفسي مره اشوفك بتصحى الصبح. انا نفسي مره اشوفك، انا مش شايفك. هتبطل تسهر؟ طب فاكر السهر؟ هتبطل تنط في بقي امتى؟ انا عايز اعرف بقى انت هتتغير امتى. انا عايز اتكلم. قررت ابقى حد احسن من كده. ازاي ده؟ قررت ابقى مش مهم.